بسم الله الرحمن الرحيم. كان الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم يمقت التشدد لأثره السيء على صاحبه. هيا بنا ننظر كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يعالج حالات التشدد في العبادة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. فديننا الإسلامي الحنيف هو دين الوسطية ودين التيسير ودين الرفق، وهذه المبادئ السمحة هي سبب قوة هذا الدين الحنيف. ولذلك روى سيدنا أنس بن مالك رضي الله عنه قال: جاء 3 رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادته، فلما أخبروا بها فكأنهم تقالوها. وهنا نقول إن هؤلاء الرهط من الصحابة الذين جاءوا يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم، أي عن عبادته السرية التي كان يتعبد لله سبحانه وتعالى بها في بيته ولا يعرفها كثير من الناس. أما العبادات الأخرى مثل الصلاة والصيام والحج وغيرها فكان الصحابة رضوان الله عليهم جميعا يعرفونها، فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: صلوا كما رأيتموني أصلي. أما هؤلاء الرهط الذين جاءوا إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم جاءوا يسألون عن عبادته السرية، فلما أخبروا بها فكأنهم تقالوها، ثم قالوا: وأين نحن من رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر؟ أما أحدهم فقال: أما أنا فأصلي أبدا. وقال الثاني: وأما أنا فأصوم ولا أفطر أبدا. وقال الثالث: وأنا أعتزل النساء ولا أتزوج أبدا. فلما جاء الحبيب صلى الله عليه وسلم وأخبر بمقالتهم دعاهم ثم قال لهم: أنتم الذين قلتم كذا وكذا وكذا؟ قالوا: بلى يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم: أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له، لكني أصلي وأرقد وأصوم وأفطر، فمن رغب عن سنتي فليس مني. النبي صلى الله عليه وسلم يرسم الطريقة الصحيحة لهؤلاء في العبادة. لماذا؟ لأنهم جنحوا إلى التشدد في عبادتهم لله رب العالمين، فمن يصلي أبدا هذا يشق على نفسه ويمل، ورسولنا صلى الله عليه وسلم يقول: فوالله إن الله لا يمل حتى تملوا. أما الثاني الذي يصوم الدهر كله فإنه يشق على نفسه ولا يعطي بدنه حقه، وكما قال صلى الله عليه وسلم: وإن لبدنك عليك حقا. أما الثالث فقد تشدد في عبادته وجنح إلى الرهبانية والرهبنة، وهي التبتل وعدم الزواج، وقال: أما أنا فأعتزل النساء ولا أتزوج أبدا. ومعنى ذلك أنه وصل به التشدد في العبادة إلى تحريم ما أحله الله سبحانه وتعالى. وهنا يقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن التبتل وهو عدم الزواج. ومن هنا نجد أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل المقياس في عبادة هؤلاء هو الوسطية في العبادة واتباع منهجه صلى الله عليه وسلم، فليس المقصود هو كثرة النشاط في العبادة، وإنما المقصود أن تكون على منهاج النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. نسأل الله تعالى أن يجعلنا
من المتبعين لحبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم، وأن يجمعنا به في الفردوس الأعلى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.